Salut Dreyre, j'espère que vous allez bien. Nous, on est à la Octavia Vert 2022. Où on a fait quelques options. Parmi les options, on a le thème VRS. Voilà. Je me cache au fond. Ah oui, bien sûr. La vitesse. La puissance. Le couple, c'est le moteur. Voilà, بحال هكا زدنا المود اوف الراود حتى هو يا في لي فيو الاخرين غنوريكم دونك باغ اكزومبل هنا درنا اوف الراود براكاج كاين داك شحال من دوغري كما كتشوفوا من دابا راه زيرو سيتا المهم كتعرف واش الرويضه دايره با اكسيتيرا دونك هنايا زدنا عاوتاني لو كوبل بيان سور حتى هو يا هو كيف ما كتشوفوا درنا عاوتاني دوت اوبسيون او نيفو ديال لو بوست باغ اكزومبل درنا سيد عنده ان سامسونج دونك درنا له الاندرويد اوتو كان ديجا على باز عنده زدنا له لا فيديو ان موشن ولا بوسيبيليتي دو لير لي فيديو فيا اندرويد اوتو بحال هكا ميم سي بوج افيك لا فواتور يا با دو سوسي سا مارش ترونكيل اوسي زدنا في جوغ اريير انا نوريكم دونك لي فو دو جور اريير هما هيا كيبقاو شاعلين بالنهار درنا اوسي هنايا المود درايفين سكول دونك فيكل فلي دوني من درايفين سكول مود كيف ما كتشوفو هنايا سينيال مسائل سا مارش دابا انا نشوف شنو نعمل الله يهديك دونك كيف ما كتشوفو هكا عاوتاني هنا في ليكليراج كونفور زدنا بلوتو في ليكليراج اكستيريور زدنا لا بوسيبيليتي باش تحكم في لي فو جو هما طفيوهم كوم نقدرو نشعلوهم البيب سونور في حلانه ستان ديال الطوموبيل واحد لو بشي بيب باش يكونفيرمي لك بلي الطوموبيل راه تسدات ولا تحلات وقبل ما ننسى هنايا كانت 260 راه دابا ولات 280 كيفما كتشوفو دونك كونفيرماسيون سونور حلان et un seul bip donc c'est à peu près tout je vous remercie et je vous dis à bientôt inchallah et une chose autre c'est le logo de démarrage du VRS on va redémarrer le poste pour voir ce que ça donne pour rester appuyé faites le bouton l'écran pendant quelques secondes ça fait après de redémarrer et voilà merci à bientôt